السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع لاباس، صحة فطوركم. اليوم البنات حبيت نشارك معكم هذا الطاجين هايل تاع الصح، وننصحكم انكم تجربوه. اول حاجة واش راح نديرو؟ راح نديرو المرقه تاع الجلبانه. هنا راح نديرو ملعقة كبيرة تاع السمن، ونديرو الثوم، ونديرو حبه تاع بصله انا كنت كرفشتها، درت معاها اللحم ودرت معاها الدجاج، درت mélange. اللي تحوس دير غير الدجاج ولا تحب دير غير اللحم، انتي واش تحبي. درت هنا كرفشت حبه تاع طماطيش، حبه صغيرة. هنا حنخلي لهم يتكتكوا مع بعضهم. هنا ضفت les épices، ضفت الملح، فلفل كحل، les épices مخلطه، وضفت الكركم وضفت القرفه. هذه هي، راح نخلي لهم يتكتكوا مع بعضهم. هاو ليكم بعد ما تكتكوا مع بعضهم. هنا نضيف الجلبانه، انا هنا درت quantité غير صغيرة. هنا البنات درت حسب شخصين فقط، يعني اللي تحب تضاعف المقادير تضاعف الجلبانه. هنا نخلطوهم مع بعضهم اكيد، ومن بعد نمرق بالماء سخون. انا ننصحكم البنات كي تقعدوا تمرقوا، je préfère تمرقوا بحاجة سخونة باش هكا المرقه تاعك تخرج بنينه، ما تمرقوش بالماء البارد. هذه هي البنات، ها هي ليكم. قولوا لي في les commentaires واش راح داير فيكم رمضان، غالبكم ولا نتوما غالبينه. هنا جبت البطاطا، انا كنت البطاطا قطعتها وغليتها في الماء، درت لها شوية تاع ملح. هاي ليكم، هنا راح نرفسها. ومن بعد سيداتي هنايا جبت المعدنوس، العكري، les épices مخلطه، وراح نضيفوا عليها بياض البيض، ونضيفوا عليها ملعقة تاع فرينه، ونمزج هادو المكونات مع بعضهم. هنا راح نضيف عليها علبة تاع thon تاع طماطيش، تحبوا تضيفوا عليها ال thon تاع الزيت، يعني حسب الاختيار. يعني هنا ليكم بعد ما خلطتها كامل. هنا واش راح ندير؟ راح ندير chapelure، الخبز اليابس، ودرت زوج معالق تاع فرينه في ماء هكا. هاي لكم الطريقة. هنا راح نجيب الحبة وندير شوية زيت في يدي باش ما تلصقش، نكور الحبة وندير في وسطها فرماج. تحبوا ديروا فيها فرماج تاع مثلثات، فرماج تاع البيدون، نتوما واش راكم حابين، ولا تحبوا كاع ما ديروش. هكا نسكرها كامل، نسكرها مليح من جهة الفرماج باش هكا ما يفتحليش كي نعود، ما تفتحليش كي نعود نقلي فيها. راح نرمدها في هذيك الفرينة مع الماء، ومن بعد نديرها في ال chapelure. هاي ليكم، يعني راح تشوفوا طريقه، تبعوا الفيديو راح تفهموا. هنا البنات بعد ما كملت، هنا راح نحطهم في الثلاجة، يعني نحطهم في ال congélateur، نخليهم ساعة ومن بعد نقليهم. علاه؟ باش هكا كي نعود نقلي فيهم ما يتحلوليش، على بالي لازم نديرهم في الثلاجة. هاي ليكم بعد ما قليتهم، شوفوا هايلين تاع الصح، وال goût تاعهم magnifique. هاي ليكم résultat. Alors ان شاء الله تعجبكم الطريقة وتجربوها. Bien sûr لاول مرة تشوف القناة تاعي ما تنساش تخلي لي j'aime، ولأول مرة تشوف القناة ديري abonner. Bye bye.